السلام عليكم ومرحبا بكم، صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير. Malgré جات retard mais الله غالب، كل واحد وظروفه. نعاود لكم ونقولها لكم، صحة عيدكم، ينعاد عليكم بالصحة والهنا ان شاء الله. جيتكم بهذا الفيديو خفيف ظريف، مقتطفات من واش درنا في العيد. وما تنساونيش بال j'aime والتعليق parce que اليوتيوب راه نقص لي ساعات المشاهدة بزاف parce que كنت غبت شوية. Alors حبيت نقول لكم فضلا وليس امرا، ديروا لي j'aime وتعليق وتكملوا مشاهده الفيديو للاخر، هكا باش تساعدوني باش نرجع récupérer واش فاتني، parce que نحوا لي بزاف les heures تاع المشاهدة كما قلت لكم. المهم نتمنى ان شاء الله هاد الصور راح يعجبوكم وراح نكملوا ان شاء الله المشوار تاعنا، وراح تترقبوا معايا ان شاء الله les vidéos تاع الوصفات. تهلاو في روحكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، في امان الله، سلام.